السلام عليكم طلاب. إن شاء الله اليوم نكمل محاضرة GIT System Lecture 6. هي البنكرياتيك سكريشن. أخذنا سلايفر سكريشن والجاستريك سكريشن. اليوم راح نحكي عن البنكرياتيك سكريشن. هي محاضرة راح ناخذ الريجوليشن أوف بنكرياتيك سكريشن والفيسز أوف بنكرياتيك سكريشن. خلينا نشوف إحنا البنكرياس. طبعا هي جلاند تعرفوها بها اكسكراين واندوكراين. Split whole and partial digested protein into peptide of various size but don't cause the release of individual amino acid. إذن هو تريبسين كيموتريبسين من الشغلات اللي يسوي لها سكريشن. انزيم موجود بالبنكرياس راح يكسر لي البروتين والبيبتايد ويحولها إلى أصغر البروتين يحولها إلى بيبتايد. however كاربوكسي بولي بيبتايديز سبلت البيبتايد هنا بعد راح يكسر أكثر للأمينو أسيد thus completing digestion of some portion all the way to amino acid state. The pancreatic enzyme for digesting carbohydrate is pancreatic amylase. إذن بالنسبة للبروتين نحتاج تريبسين وكيموتريبسين، بينما بالنسبة للستارش والجلايكوجين راح نحتاج الأميليز. And most other carbohydrate except cellulose to form mostly disaccharide and saccharide. Main enzyme for fat digestion نعرفه اللايبيز. هسه رجاء كل واحد من البروتين والمينرالز هذه الموجودة تحطون تريبسين والكيموتريبسين. شو يسوي للبروتين؟ ونخلي الستارش راح يشتغل عليها الاميليز. مثلا اللايبيز هنا راح يكسر لي الفات capable of hydrolyzing neutral fats into fatty acid and monoglyceride. هنا كوليسترول استريز انزيم راح يسبب لي هيدروليسيس. شو يسوي؟ causes hydrolysis of cholesterol ester. فوسفولايبيز هنا يسوي سبلت فاتي اسيد فروم فوسفوليبيد. زين، خلينا نشوف شنو راح يسوي ريجوليشن. هذا الجاي نحكي كله للبنكرياتيك سكريشن. شو راح يسوي لها ريجوليشن؟ منو راح هو يعني الشغلات اللي يسوي لها ستيمولاي؟ اولا acetylcholine which is released from parasympathetic vagus nerve ending and from other cholinergic nerve in the enteric nervous system. هذا أول واحد صح. acetylcholine إذا موجود يروح إلها وهي راح يسوي لها ريجوليشن باعتبار هو الباراسمباتيك، وإحنا اتفقنا الباراسمباتيك دائما الزيد السكريشن. اثنين كوليسيستوكاينين which is secreted وين؟ قلنا كوليسيستوكاينين دائما من نقول كوليسيستوكاينين عادة من الدودنال والأبر، يعني من الأبر بارت أوف GIT وين فود انتر سمول انتستين. دائما من يقول CCK كوليسيستوكاينين يمتى يصير بيه سكريشن؟ من يدخل الفود أو بلحظة دخول الفود من فود للسمول انتستين. من يبدي يطلع الكاين من الستومك يدخل للسمول انتستين، هنا راح يبدي سكريشن للكوليسيستوكاينين. طبعا كوليسيستوكاينين يأثر إذا صار سكريشن للكوليسيستوكاينين هنا البنكرياتيك تبدي تتحفز وتقول لي هذا خلنا استعد حتى راح أسوي سكريشن اللي راح يطلع هذا البنكرياتيك سكريشن. ثلاثة السكريتين اللي هو also secreted by duodenal and jejunal mucosa when highly acidic food enter the small intestine. السكريتين اللي هو من الدودنال جيجينوم نفس الكوليستوكاينين يمتى يصير بيه سكريشن؟ قلناها هو عكس الجاسترين. من يصير هايلي اسيدك فود دخل الاستومك سمول انتستين راح يصير سكريشن. اذن استايلكولين كوليسيستوكاينين سكريتين دول ثلاثتهم راح ياثرون على first two of these stimuli. يعني الستايلكولين والكوليسيستوكاينين stimulate the acinar cell of pancreatic cell causing a production of large quantity of pancreas. شلون يعني؟ هي الكوليسيستوكاينين والستايلكولين تسوي تريجر تعتبر وستيمولاي للبنكرياس. تقولها يابا لازم انت بعد تسوين production of large amount من الدايجستيف enzyme but relatively small quantity of water and electrolyte to go with enzymes. Secretin in contrast to first two basic stimulation secretion of large quantity of water solution of sodium bicarbonate. عادة السكرتين يساوي البايكربونات سكريشن. دائما يقول لكم نقول سكرتين يحفز لي إنتاج البايكربونات سكريشن، يعني يحاول يسوي الوسط قاعد لقاعدي. من يشوف أسيدك هواي فيحاول يسوي البنكرياتيك يقولها يابا لازم نطلع أكثر صوديوم سكريشن. فانتبهوا لهاي الستايلكولين والكوليسيستوكاينين
سكرتين الستايل كولين والكوليسيستوكاينين يسووا لي production large quantity of pancreatic digestive enzyme لكن small quantity of water، بينما بالعكس السكرتين large quantity of water and sodium اللي هم صوديوم بكار بقصد عليها حتى يسوي. تمام. محاضرتنا هاي الريجوليشن البارت الأول مالتها تحفظوها. الريجوليشن اللي هي منو يسوي لها البيزك ستيمولاي، ثلاثتهم ذولا وكل واحد الأكشن مالته اللي هم كوليسيستوكاينين والستايل كولين والستايل كولين والآخر واحد السكرتين. آخر شيء عندي والبارت الثاني اللي هو phases of pancreatic secretion. Pancreatic secretions, as with the gastric secretion, occur in three phases: the cephalic phase, gastric phase, and intestinal phase. Their characteristics are described in the following. أولاً cephalic and gastric secretion. During the cephalic phase of pancreatic secretion, the same nervous signals from the brain that cause secretion in the stomach also cause acetylcholine release by vagal nerve ending in the pancreas. This signaling causes moderate amount of enzyme to be secreted into pancreatic acini, accounting for about 20% of total secretion of pancreatic enzymes after meal. هنا أنا بعد ما يصير إحنا خلال السيفاليك فيس مال pancreatic secretion نفس النيرف سيجنالز اللي هي دخلت للبرين، يعني إحنا قلناها النيرف سيجنال مين تجي عندما مثلا أحد صار يصير عنده يعني during seeing any يعني tasted food مثلا أو thinking any food أو يعني خاصة إذا smell مثلا يعني خاصة الفود اللي إحنا نحبه دائما إذا فكرنا به أو نشتم الأكل نحبه راح يسوي secretion بالاستومك، بنفس الوقت هو راح يسوي هذا السيفاليك فيس بالاستومك يسبب لي يبدي يسوي تريجر للبنكرياس. also cause هنا راح يسبب لي شنو؟ هنا من البرين فراح يأثر على الباراسمباتيك، فراح يأثر على الستايل كولين عن طريق الفيغاس نيرف اندينج بالبنكرياس، فهذا راح يسبب لي moderate amount مال انزيم حتى تبدي سكريشن. واحنا اتفقنا كل الدايجستيف انزيم عن طريق البنكرياتيك اسيني، بينما الانسولين وبعدين تاخذون الجلوكاجون وغير هذولاك لا بالايلتس لانجرهانز ايلتس. اوكي هذا تقريبا راح ياخذ لي 20% من السكريشن. However, little of the secretion flow immediately through the pancreatic duct into the intestine because only small amount of water and electrolyte are secreted along with enzyme. هاي نعرف احنا الاماونت لازم يصير secretion، البنكرياس يميل الى انه يصير secretion للالكترولايت اكثر. During gastric phase, nervous stimulation of enzyme secretion continue accounting for another شوفوا cephalic phase 20%، بينما الgastric phase 5 to 10% of pancreatic enzyme secreted after meal. However, again, only small amount reach the duodenum because of continual lack of significant fluid secretion. راح يستمر يقول الكميات القليلة اللي هي الواصلة للدودنم because of continual lack of يعني يبدي يقل هنا الفلويد secretion. فالسيفاليك فيس راح يكون 20%، بينما 10% هنا راح يكون للجاستريك فيس، باعتبار انه هنا نيرف ستيموليشن نفسه راح يستمر بالجاستريك، والجاستريك هنا راح تأثر تبدي يعني الميل ستومك تأثر على البنكرياس حتى تسوي سكريشن هنا راح يكون أكثر هرمون هو سكريتين هرمون، فراح يكون هذا الفيس تقريبا راح يعني تقريبا هو أكثر سكريشن هنا تقريبا يوصل 70%. وأكثر واحد يأثر على البنكرياتيك سكريشن هو نتيجة سكريشن أوف سكريتين هرمون، زين، لأنه راح يأثر لي هنا وأكثر، والوقت اللي راح يسبب لي زيادة بنكرياتيك سكريشن هو الكايم when leave the stomach and enter small intestine. فهنا راح يصير pancreatic secretion becomes more copious، راح تكون أكثر وراح تستعد أكثر باعتبار الوجبة هنا راح تجي خاصة البولس أو فود واصلة للستومك تكون highly acidic،
فيكون لازم يستعد البنكرياس حتى يسوي لها نيوتراليزيشن، وإلا صارت ألسريشن وتنتهي بقرحة. تمام، وما تتحملها الانتستين، فهنا يبدي بنكرياتيك سكريشن يزداد. تمام. محاضرتنا إن شاء الله قصيرة ما بيها شيء. ريجوليشن البنكرياس تعرفوه، والريجوليشن الثري هرمونز اللي تأثر على البنكرياس، وأخيرا راح يكون الفيسز أو بنكرياتيك سكريشن، والأفضل واحد وأطول فيس راح يكون longer duration هو intestinal face. لهنا إن شاء الله تخلص محاضرتنا، تبقى عندنا محاضرة واحدة فقط هي الليفر والبلياري سيستم على الأسبوع القادم إن شاء الله. شكرا جزيلا.